إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله اتقوا الله تعالى حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. أيها المؤمنون، من الأدب والإكرام إجلال ذوي القدر والاحترام. قال صلى الله عليه وسلم: أنزلوا الناس منازلهم، والكبير في السن له عند الله حرمة، وفي الإسلام شرف ومنزلة لكونه تقلب في عبودية الله عدد سنين وسبق غيره في طاعة رب العالمين. قال صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويعرف شرف كبيرنا. قال المزني: إذا رأيت أكبر منك فقل سبقني بالإسلام والعمل الصالح فهو خير مني. ومن شاب شيبة في الإسلام كانت له نورا يوم القيامة. قال صلى الله عليه وسلم: الشيب نور المؤمن، لا يشيب رجل شيبة في الإسلام إلا كانت له بكل شيبة حسنة ورفع بها درجة. والصالحون من كبار السن هم من خير البشر. قال صلى الله عليه وسلم: خير الناس من طال عمره وحسن عمله، ولا يزيد المؤمن عمره إلا خيرا. وكبير السن أحوج إلى الرحمة لأنه في حال الضعف وتلاشي القوة، وهذه سنة الله في خلقه وعبرة لكل من اغتر بقوته. قال عز وجل: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. ومن إجلال الكبير أن يبدأ بالسلام. قال صلى الله عليه وسلم: يسلم الصغير على الكبير. ومن توقير الكبير تقديمه في الكلام، فقد كان صلى الله عليه وسلم إذا تحدث عنده اثنان بدأ بأكبرهما سنا، لقوله صلى الله عليه وسلم: كبر كبر. قال ابن حجر رحمه الله: قوله كبر أي قدم كبير السن. قال سمرة بن جندب رضي الله عنه: لقد كنت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم غلاما فكنت أحفظ منه، فما يمنعني من القول إلا أن هاهنا رجالا هم أسن مني. ومن احترام الكبير تقديمه في كل موطن. قال صلى الله عليه وسلم: أراني أتسوق بسواك، أي رأيت نفسي في المنام أني أستاك، فجاءني رجلان أحدهما أكبر من الآخر فناولت السواك الأصغر منهما فقيل لي كبر، فدفعته إلى الأكبر منهما. قال ابن بطال رحمه الله: فيه تقديم ذي السن في السواك، وكذلك في الطعام والشراب والكلام والركوب، وفي كل منزلة قياسا على السواك. وقضاء حوائج الكبير من سنن الأنبياء وصفات الأوفياء. فعندما جاءت بنات الشيخ الكبير إلى موسى عليه السلام قالتا: لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير، فسقى لهما. وخرج عمر رضي الله عنه في سواد الليل فدخل بيتا فرآه طلحة رضي الله عنه، فلما أصبح ذهب إلى ذلك البيت فإذا بعجوز عمياء مقعدة، فقال لها طلحة: ما بال هذا الرجل يأتيك؟ فقالت: إنه يتعاهدني منذ كذا وكذا، يأتيني بما يصلحني ويخرج عني الأذى. ومن إجلال الكبير تقديمه
في إمامة الصلاة إذا لم يكن لغيره مزية، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم أكبركم. قال القسطلاني رحمه الله: أي أكبركم سنا في الإسلام، وذلك عند تساويهم في شروط الإمامة. ومن توقير الكبير الاستفادة من خبرته وطلب استشارته، فإن الكبير قد حنكته التجارب وهو أبصر بالعواقب. قال صلى الله عليه وسلم: البركة مع أكابرهم. قال العلماء: البركة مع أكابرهم، فجالسوهم لتقتدوا برأيهم وتهتدوا بهديهم، فيجب إجلالهم حفظا لحرمتهم. فهذا الحديث حث على طلب البركة في الأمور بمراجعة الأكابر لما خصوا به من سبق الوجود وتجربة الأمور. وقال الحكماء: عليكم بآراء الشيوخ فإنهم أشجار الوقار لا يطيش لهم سحم، فإن رأوك في قبيح صدوك، وإن أبصروك على جميل أمدوك. ومن عناية الإسلام بالكبار الأمر بالتخفيف عنهم. قال صلى الله عليه وسلم: من أما الناس فليتجوز، فإن خلفه الضعيف والكبير وذا الحاجة. والتواضع للكبير من أخلاق البشير النذير. فحين دخل النبي صلى الله عليه وسلم المسجد أتاه أبو بكر رضي الله عنه بأبيه، فلما رآه صلى الله عليه وسلم قال: هلا تركت الشيخ في بيته حتى أكون أنا آتيه فيه. وأحق الناس بالإجلال من الكبار هم الوالدان، فحقهم أوجب والتفريط في جنبهم أقبح. قال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. قال المفسرون: نهي عن أذاهما في الكبر، وإن كان منهيا عنه على كل حال، لأن حالة الكبر يظهر منهما ما يسجر ويؤذي ويكثر خدمتهما. قال صلى الله عليه وسلم: رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف. قيل: من يا رسول الله؟ قال: من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، الذي شاب شعره في الإسلام وامتلأ قلبه بنور الإيمان أحق أن يكرم ولا يهان، وأن يحمل ما يصدر منه ويعان. قال صلى الله عليه وسلم: من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا فليس منا. وتعظيم الكبار من تعظيم الواحد القهار. قال صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم، أي من تعظيم الله تعظيم الكبير المسلم بتوقيره في المجالس والرفق به والشفقة عليه، والجزاء من جنس العمل، كما تدين تدان. فما أكرم شاب شيخا لسنه إلا قيض الله له من يكرمه عند سنه. قال عز وجل: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحمي حوزة الدين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي،
وعن بقية الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم اللهم موتانا وموتى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.